بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bon، عندنا بواطة تاع بوندا، هاليك بواطة تاع بوندا، هذه quatre-quatre، هاو ال quatre-quatre تاعها هكذا. راني راح نديمونطيها ونوريكم واش كاين، واش فيها واش ما فيهاش. بوندا الاولى غدوه ان شاء الله نغلقوها. بوندا هذه quatre-quatre اليوم جات دارتها باش نحلوها هكذا. خاوتي، خاص نخدموا وحده بوحده باش ما يتخلطوناش الدوزان تاع الناس مع هذه مع هذه. هذا ذيك اللي ما فتحتهاش، خاطر الدوزان هذوك الاخر واجد، غدوه ان شاء الله نغلقها ونحط لكم فيديو. هذه دوك راني راح نحلها، تابعونا غير بالعقل. Bon، هنا ناحية البورونه تاع ال cache، هذا هو ال cache تاع ال cinquième، راكم تشوفوا ها هو يجي فيه joint d'origine. ها هذا joint d'origine، راك تشوف باللي الفيات فيه joint، ها هو الفيات، ها هو يدير joint. راكم تشوف انا علاه ندير joint، هذه باطا وفيها joint، بصح راهي تفويتي من كل جهة. على كل حال دوك نزيد نحل بشوية ونعاود نرجع لكم. Bon، هنا حلينا les écrous، نحيو ال cinquième تاعنا. Bon، ال cinquième فيه سنة مكسرة، هاوليك. شوف هنا مانيش عارف الا ثاني راه مكسر ولا ماهوش مكسر، هذا راه سالك صح. هذاك ال cinquième راه فيه سنة مكسرة. Bon معليش، هذاك ساهل. شوفوا هنايا واش كاين. واش رافد زبل يا بن عمي. نحيو ال plaque هذه ثاني تاع الكاردون، هذه فيها مكسرة وفيها بولونات راهم مكسرين وماناش عارفين انا مفوريين ولا ماش مفوريين، دايرينها بولونات ب clé Allen. هاي مكسرة هكذا، هذه لازم تتبدل، هذه لا نقاش فيها. المهم نديسيري البولونات هذو. اول مرة في حياتي نتلاقى ببواطه مسوديه، جيت نحلها خلاص حليت كاع البولونات باش نحلي deux cloches. شوفوا راهي مسوديه، مسوديه هذه مع هذه، les deux cloches هما ينقسموا هنايا. شوف كيفاش سوداوها، سوداو هذه مع هذه، هذه la cloche التحتانيه سوداوها مع الفوقانيه. الله يهديه ما خلق. على كل حال دوك ماناش عارفين مسوديين ولا مش مسوديين. دوك نسيي نقطع هذه ب la meule، نقطعها هنا باش libérer البواطه ونشوف الا تحلت ولا ما تحلتش. الله يجعل الخير وخلاص. المهم باش تشوفوا برك واش رانا نعانيو مع الناس. بسم الله ونشوفوا واش كاين. هاي تحلت، الحمد لله اللي تحلت يا سيدي، الحمد لله اللي تحلت. heureusement اللي راني داير فيديو راكم تشوفوا بعينيكم، ما تقولوش باللي هذه اول خطره في حياتي نطومبوني في cas كيما هذا. ها شوف la cloche مسوديه، ها الله يهدي ما خلق، الله يهدي ما خلق. على كل حال ربي يجيب الخير مع الناس هذيا. Massacre massacre. إيه شو la fourchette، شوف طالها ال boulon، شوف شوف la fourchette طالها ال boulon، شوف شوف ال boulon كاع تاع la fourchette كان طاير. شوف بصح ال boulon وين راه؟ هذه هي المشكلة. شوف شو les galets، شوف شو les galets واش كاين داخل الفكير. شوف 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 شو واش كاين les galets داخل الفكير. شوف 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 فيها الخسارة بطة هذه، فيها يا صديقي يا سي حسن. هذه يا ربي. المهم بعد نديرو لكم diagnostic تاعها هكذا، parce que الفيديو راهو طلع بزاف. ندير لكم diagnostic تاعها ونقول لكم واش كاين.